وينبغي أن المرأة إذا أصابها الطلق أن تحترس أن لا تتسرع في ترك الصلاة حتى يتبين أن الدم خرج وأنه دم نفاس. وأما ما تراه الحامل بدون طلق فهذا ينظر فيه، إن كان حيضا مستمرا من قبل أن تحمل على عادته العادية فهو حيض، وإن تغير فليس بحيض، أو انقطع في أول الحمل ثم عاد فليس بحيض، وذلك لأن الغالب أن الحوامل لا يحضن. قال الإمام أحمد رحمه الله: إنما تعرف النساء الحمل بانقطاع حيض. والله موفق.